خيار خيار. خالي ليش وقفت؟ وصلنا شعب. خالي هاي سيطرة يم المفراس، هسه ازدحام ازدحام. شنو؟ انت ما تعرف السوق عادي. ها سوق انت؟ يلا يلا خالي السوق. يلا وين رحت وين رحت؟ منا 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 منا. اي هاي لك هاي لك يا راح الولد. تعال خالد، تعال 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 تعال، استريح هنا، استريح استريح. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. اخوي الدكتور ودانا عليك، يقول سوي لي اشعه. شنو؟ ليش نسوي الاشعة؟ بس اريد اتاكد، لابس فانيله جوا القميص، ما تشوف ايده. شنو ايش فيها مكسورة؟ لا، حامل بصبع سادس. اخوي احنا نريد نتاكد، سوي لي اشعه لو مكسورة لو لا. اعتقد الكسر بعظم الفخذ. يا فخذ خالد، كان بس انت فخذك بيدك، كان رجلك شنو طالع كرش. احكي لي شنو سبب الاصابة؟ اخوي جاي يلعب محيبس، قالوا له طق اليسرى، طقها بالحائط. وهسه؟ هسه الحائط بالسجن. اخوي فضنا الله يخليك. اعتقد الكسر بعظم الحوض. يا حوض خالي، هسه راح يبدلوا له ويخلوا لك حوض سمك. اخوي استعجل الله يخليك. يا حجي ارفع ايدك حتى اخذ لك اشعه. لا ما اقدر ارفعها، تاذيني. اعتقد الكسر بعظم الباط. يا باط خالي منين جبت هذا؟ حتى بالباكه ما موجود. حجي لازم ترفع ايدك. اخوي انا اعرف دروبه، راح اخليه يرفع ايده. فوق يرفع ايدك، فوق يرفع ايدك. ها شفت؟ يلا يلا طلع موبايلك وقص له صوره، يلا بسرعة. ليش عنده كسر بالصورة الشخصية؟ لا لا حبيبي، بس تقص لها صوره حتى تراويها للطبيب، لان ما عندنا افلام. ادري ايش رايد منك انا فيلم جاكي شان؟ هي اشعه. لا حبيبي، قصدي ما عندنا هاي النايلونه السوداء اللي تراويها للطبيب، فتقص لها صوره بالموبايل وتوديها للطبيب يشوفها. بالموبايل. إيه. اي بعد فد مرة يكتب لنا العلاج من سوق بلي، ليش نروح على الصيدليات؟ سمعت خالد، شفت التطور؟ الاشعة بالموبايل، اضغط على نفسك ونجمه وشباك واحصل على اشعه لعظامك. شو تسوي يا اخوي؟ ما ادري شو يسوي غير هو هذا التقشف. يا تقشف، هاي لو بيها مصلحة اهل الكراسي كان ما قالوا تقشف، بس لان مصلحة المواطن صاحوا تقشف. اخ اخ اخ. سلامات سلامات. شوية دخت، راح افتح بلوتوث وارسل لي مغذي.